صباح النور، صباح الورد، صباح الياسمين. نتمنىكم تكونوا صبحتوا بخير ولا خير. اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد الغديوه نصايبها لوليداتي وبغيت نبارطاجيها معكم. هنا الكوكوط خصني نغسلها. نتمنىكم تكونوا صبحتوا بخير وعلى خير بصحة جيدة. بكل صراحة واحد الغديوه سهلة مهله وزوينه كنصايبها لوليداتي ووليداتي كيحماقوا عليها، فقلت علاش ما نبارطاجيهاش مع الناس ديالي. المهم البارح فزقت الحمص يعني بالليل، واليوم الصباح فقط غادي نسبقو هو الاول. Alors بالنسبة للحمص كاين اللي كيبغي يديرو هكا كامل، كاين اللي كيبغي هكا يحلو هكا على جوج ويديروا ليهم في الماكلة. انا كنحلو هكا على جوج هكا، فاش كتفتحيه على جوج دغيا كيطيب، وانا بحكم خصني نمشي للخدمة خصو يكون هكا مفرك باش يطيب ليهم وياكلوه. الصراحة كيجي زوين، كيجي رائع. اوب اليوم هو تبارك الله ما شاء الله، اليوم عندنا 13 في شهر 3. تبارك الله ما شاء الله، شفتوا الوقت دغيا كيدوز، ولكن تبارك الله تهلاو في راسنا، تهلاو في وليداتنا. دائما كما كتوصيكم فاتي بيوتي، تهلاو في راسكم. والانسان une fois يفيق الصباح يقاد الحالة ديالو، يتهلا في راسو، عاد يمشي للكوزينه. كما كنقول لكم دائما هذه هي دائما انا في الفيديو ديالي انا كنهضر وانا كنعطيكم نصائح اللي نتمنى من الله ديروا بها، والله العظيم نتمنىكم ديروا بها. هنا بان لي هذا الحمص كثير، يعني غادي نفرغ غير منه نديرو، حيت هكا ملي غتحيدي له القشرة même pas ما كاملاش قسمين غيطيب. نطول عليكم شوية في الفيديو وانا كنهضر معكم. عرفتوا البارح ضربت خميره للدار، خملت بيت النعاس، خملت بيت لقمان وياسين. بكل صراحة الدار صبحت ليا نقيقيه، صبحت فرحانة. هنا درت la commande على واحد la brosse ديال الشعر. اللي بغى يمشي للصالون مرحبا، ولكن اللي ما عندوش الوقت وبغات السيدة تصايب شعرها غير في الدار، كاينه واحد la brosse اللي بكل صراحة غادي نجيبها ونجربها، الا صدقات لي زوينة غادي نبارطاجيها معكم. انا راكم عارفين الصدق ديالي، الا كانت الحاجة زوينة نقول لكم الا كانت الحاجة خايبة نقول لكم خايبة. بحكم انا عندي الصالون بكل صراحة، ولكن مرة كتكوني يعني ما عندكش الوقت باش عاد تخرجي من الدار وتمشي للصالون، كتبغي تصايبي شي حاجة في دارك. وهنا بالنسبة les femmes اللي بغاوها مرحبا. المهم انا غادي توصلني اليوم ان شاء الله في العشية ونبارطاجيها معكم. هنا هاد الحميمص هكا غادي نحيدو له القشور ديالو، وغادي نشد واحد البصله غادي نحكها، وواحد جوج مطيشات ياك، ونديرو مليحة، نديرو قزبر ومعدنوس، ونديرو كما كنقولها وكنعاودها الحاجة الزوينة عندي وهي في الماكلة ديالي كندير الضامه ديال البنه ياك، اللي بكل صراحة كتعطي واحد le goût زوين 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 غادي يعجبكم والله العظيم. هذه دابا راه 7:30 هي الصباح، كنطيبوا الغديوه ونمشيو. غادي نسالي نقاد الطفيرات ديالي، ندير لهم صبيغة باش نمشي للخديوه. هكا والله ملي كتحيدي له هكا القشرة غيطيب sur place. ما نجي نمشي للخدمة ان شاء الله وتبارك الرحمن حتى يكون طاب. عليها ما بغيتش نزرب، راه ممكن نزرب دغيا. كاين اللي كيديروا هكاك بقشورو، ولكن هذا كان كديروا الوالدة الله يذكرها بالخير، الله يخليها لينا. من هذا المنبر كنسلم عليها، نقول لها صباحك مبروك، تهلاي لي فراسك بزاف، راكي عزيزه بزاف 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 اموينتي. بزاف les commentaires اللي سولوني في الخاص، قالوا لي على اللون شعري، بزاف اللي بغا يديروا جيو عندي، مرحبا والف مرحبا، لان انا كندير ال produit زوين في الصالون اللي بان باش ما يتحرق لكم شعركم، حيت كاين بزاف اللي كيخدموا بنفس الطريقة، ولكن الا ما كانش ال produit زوين يتحرق لك الشعر ديالك، والزغبه حنا محتاجينها. المهم كما قلت لكم ان شاء الله غادي تجي ديك l'appareil la brosse ديال الشعر اللي غادي نجربها وغادي نرد عليكم، وحتى الثمن ديالها مناسب، يا ربي تصدق زوينة. زوين ليا وزوين للوليدات، حتى انا فاش كنجي من الخدمة كنلقى داكشي موجود. vrai كنشري الماكلة من برا، ولكن ما كاينش ما احسن من الماكلة ديال الدار اللي كتوجدي بيدك. هذه بكل صراحة بحكم التجربة ديالي كنلقى بان الطياب ديال الدار ما كاينش بحال، وحتى فاش كتجي من الخدمة كتجي مهدوده، تلقاي الماكلة سخونة وتاكليها. هنا راني فزكت البوطه عندي، هاد الطريقة هي اللي وليت كندير معتادة عندي، يا اما كنغسل البوطه بالليل ياك، ولا كنغسلها في الصباح. وبكل صراحة الامور غادا مزيان. دابا راه من التقبيله فزكتها بالتيدو جافيل، دابا ندور لكم الكاميرا تشوفوها، غنضرب لها مسيحه قبل ما نرد فيها. نصيحة للناس كاملين، الوقت اللي بغيتي تردي الماكلة ديالك البوطه تكون في يدك الخريقه تمسحيها. كما قلت لكم انا راه دازو عندي بزاف ديال البوطات وما كنتش مهليه فيهم وبقاو فيا. دابا هاد اللي شريت ديال inox غزال وزوين، plus انا مهليه فيه، يعني اي حاجة طيبت خصني نمسح، ما بقيتش بحال شحال هادي. هنا كما قلت لكم البارح ضربت خميله للدار من الصباح حتى الصراحة ما فقتش بكري، فقت مع ديك 10، فطرنا وجلسنا على خاطري، عجبني الحال لان نهار الحد ما كيعجبنيش نوض بكري. ومن بعد نط والله العلي العظيم جاب جافيل وضربت حكه البيت نعاس وبدلت ليه الديكور اللي عجبني. بكل صراحة ملي كتبدلي الديكور بيت الناس كيعجبك. بدلت ليه ال décor plus درت سميتو درت واحد الديكور البيت النعاس عطاني اتساع. عندي واحد الفريخ شريته تنشاركو معاكم، شكيلو زوين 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 زوين. سمعوا التغريدة عاد فاق. صباح النور زوازو. كيقبض شوية الوقت ولكن ماشي مشكل، ماشي طيب لينا. سمعتوا الصوت الفريخ؟ قال لي يا حسن ما عرفتش السمية ديالو، شريناه للقمان. غير هو حتى هو هذا الفريخ هذا كيبغي العناية، يعني خصك chaque jour تغسلي له داك اللعيبة ديالو، ديري له الماء جديد، تعطيه الخضر، تعطيه ال dessert، تعطيه من غير الماكلة ديالو، كيبغيو هما التنويع. كاينه طريقه اخرى كانت ماما كديرها، كتحطو هكا فوق سميتها، بقينا نديرها ليه دابا. يلا خليكم معايا. درتي لي مامي هكذا، نجبدها لكم. كتشد هادي حتى هادي حيله من الحيلات باش تشوفوه، باش دغيا كيطلع، فهمتي؟ داكشي كانت كديرو ماما حبيبه. غنشدو الحمص نديرو فوق هادي هكا. yes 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 yes، كيبان لكم هو دغيا. الافكار ديال المهمات زوينين. شوف ها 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 ها، في العود اللي كنت غادي ندير غير وحده. شوف تبارك الله ما شاء الله. شكرا ماما حبيبه. ها هذا نحيدهم من الكبار، نحيد ليهم الكثيرات. شفتوا كاينه افكار، كاينه افكار. انت اختي الا بغيتي تفركي الحمص ديالك تشدي هادو هكا. شفتوا والله الا تفكرتها غير دابا نسيتها من بالي، كانت كديرها ماما حبيبتي. وهاد الشهيوه اللي بغيت نصايبها ماما كانت كتصايبها لنا لوليداتنا، حنا وليداتها كانت تصايبها لوليداتها، دابا انا غنصايبها لوليداتي. هانتوما باش ما تقولوش فاتي بيوتي ما حادقاش، فاتي بيوتي راه حادقه، القلب الطيب، الحاجة الزوينة كنبغيها لحبابي. مزيان. alors نحيدو هاد السبيله. شفتوا يعني هاد القشور هادو كنحيدهم وكندير الاخرى عاوتاني. العظيم هادشي اللي كانت كدير ماما حبيبه. عرفتوا دابا شحال من وحده كتصايب لينا دغيا. ها باش كنقول لكم خذوا معايا افكار من فاتي بيوتي، يعني انا باديه الفيديو وانا نتفكر هاد الطريقة. ها انت سيدتي عرفتي شحال ديال الحمص. حيدوا القشيرات c'est comme ça. هي بكل صراحة هاد القشور هذه كاينه عاوتاني حيله اخرى كانت كديرها ماما، يعني كديري كلشي هكا تهزي بقشورو، mais كدير الماء هكا وتغسل وكيطلعوا القشور الفوق والحمص كيبقى لتحت. انا بغيت حيت خصني الوقت هي باش نرد لوليداتي باش نمشي للخدمة. يا صباح الخير يا اللي انت معانا، يا صباح الخير، يا صباح الخير يا اللي انت معانا، يا صباح الخير، يا صباح الخير. شوف بحال هاد الشكل هذا، والله الا من بكري كان عند ماما، كان عندها حتى هو بالطويصه. شتي ها هو كيفاش كيكون هكا، كتحكي فيه المطيشه. عرفتي لقيتو غير ب3 دراهم. نحيدو القشور. صباح زين هذا، غنبداو الاسبوع زوين والناشط. اليوم هو الاثنين. سمعوا الفريخ. الصراحة كتعجبني الدويره اللي فيها هكا النشاط، كيكون شي صويت الصباح زوين. الصبح حمقان عليه لقمان، سماه بوبيز. بوبيز دابا ندير لكم فيديو ديال بوبيز تشوفوا كي داير. ما تنساوش باش تشجعوني نتوما كتفرجوا ديروا لي بصيمة، حيت ما شاء الله كنلقى الفيديو شحال من واحد مفرج فيه. وعارفاكم كتنساو غير البصيمه، الله يرضي عليكم ديروا لي البصيمه باش الفيديو يطلع، باش يشوفوه بزاف الناس، باش تعم الفائده، باش اللي بغى يصايب هكا الحمص بسميتو هكا. شفتوا ما شاء الله في ظرف واحد شوية شوفوا شحال ديال هذا صايبنا. تبارك الله تبارك الرحمن. هكا انا غادي نكملو وهاني معاكم. الو فاش حركنا كلشي غادي نشدو واحد البصيله نيت كبيرة، عرفتي راه كيجي رائع، وطمطومه وحده، طمطومه وحده برك. alors كيما قلت لكم كنور، جوج ديال كنور، الربيع، يا سلام يا سلام، يلا غادي نشدو مطيشه ونحكوها. حاجة وحده اللي غنقول لكم، ملي تحكوا مطيشه دوك القشور ديالها لوحوهم، علاش فيهم واحد le goût زوين une fois طاب لكم ديك الماكلة وحيدوهم، ولكن خليوهم داخل. هذه نصيحة من عندكم، نصيحة من عندي. نقيو البصيله، المهم الحمد لله بعدا مطيشه نقصت شوية في البخي بعدا مزيان. راني صايبت بها الحريره البارح، حطيتها لكم، شكرا على الكومونتيرات ديالكم الزوينين. مزيان très très bien. شدو شوية ديال القزبر، شوية معدنوس، شوية القزبر، شوية معدنوس، كاع ما تقطعوهم باش ما يجيوش غير هكا. هادي مزيان. غنديرو كما قلت لكم كنور. المهم. المهم ضمات البنه. شوفوا نتوما شكون اللي اختاريتو. شوفي يا اختي، هاد مول الحانوت طلبت له بجوجهم بكري، عطاني واحد بكري وعطاني واحد ديال الدجاج. عليها خص الانسان دائما ملي يبغي ياخذ شي حاجة عطاك شي حاجة عاود شوفها. شفتي انا عاد بالي شاريه جوج ديال البكري وعاطيني واحد بكري وواحد دجاج. شوية الزيت، شوية الزيت، شوية البصله، شوية الزيت باردون، شوية الملحة. ما تنساوش بان راه هذاك كنور شوية مالح، ما تكثروش بزاف. شوية البزار، هاد سميتو كيجي معاه le goût ديال البزار. شوية الزعفران، صافي. وغادي نخلطو. وغادي نديرو معاه الماء يكون غليان، ما ديروش الماء بارد. كديري قياس الماء، قياس لترو ديال الماء. وغادي تسدي عليه سيداتي في الطنجره ديال الضغط. C'est bon، غير زيري عليه، ما تخافيش عليه، même pas نص ساعة maximum غتلقيه طاب. غادي نمسح البوطه وهنا معاك. اجي حبيبتي انتي جي معايا فين ما مشيتي جي معايا. Alors كيما قلت لك البوطه فزقتها، نضرب لها مسحه. هذه هي الطريقة المعتادة عندي، وليت كنخوي داكشي من الفوق. كما كنقول لكم دائما تردي داكشي غسليها، ولكن خص هاد الرويصات يتمسحوا. بكل صراحة الحمد لله اللهم لك الحمد خرج زوين، يعني خصني نتهلا فيه. شتو هي التخوى البارح شوية اتاي، شتي دغيا الا فزكتي الحاجة كتلقايها زوينة، كينشف شوية. البارح فاش ضربت التخيميله للدار كاملة ياك، درت الماعن في الماكينة ديال الماعن، غسلتهم ليا بعد صبحوا مغسولين. كما قلت لكم اللحظة اللي كتكون عندي الشقة بزاف كندير في الماكينة ديال الماعن حتى هي كتفكني. عليها ما غاديش نضيعها، غادي نتهلا فيها لان غادي تنفعني في رمضان ان شاء الله. عرفتو كنصح اي وحده تاخذ ال inox. انا خديت كاع ديال الدجاج وما صدقتليش فيها هذه بكل صراحة، هذه زوينة تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن، زوينة. alors دابا هكا ملي كنمسحها كنشد خريقه ناشفة، هادو ضروري كندوز الشتيبه لابد عليها الشتيبه. ليدان باباه ما كيبقاش يدور في هادشي. كما قلت لكم قبل كنت كنخليهم حتى من بعد، ولكن ما صدقتش القضية دابا صدقات زوينة حتى ما كيطلبوش واحد المجهود. الا كتغسليهم كل نهار كيطلبوش واحد المجهود. الخ نمسح هادي كما كنقول لكم دائما، المسيح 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 المسيح، شوية ديال الظلام. مسحو، بغيتي الحاجة ما تخسرش لك المسيح ثم المسيح. ولكن راه تبارك الله الرحمن inox زوين. غادي نصايب دابا غير البلاصة فين الرد، عاد نمسح شي الاخر رد اتاي طيب، حيت خص فاش يفوق حسن نلقى داكشي. هادو كنمسحهم. هادو عاوتاني ما تفرطوش فيهم، الغسيل ثم الغسيل ثم الغسيل، الغسيل تنشف باش ما توحلش لكم شي حاجة حيت هادو الا ما بقاوش عندكم مشيتو فيها. تبارك الله فيها العافية مجهده. راه دابا ان شاء الله مع الماء غليان دغيا غادي يطيب داكشي. نوريكم الجهد ديالها ديال العافية. بسم الله. هنا الكوكوط ها هي كطيب، فاش غادي طيب غنوريكم كي جات الميكله. ها انتم الحمام كي جا غزال زويون، بالصحة والراحة بصحتكم. يلا حتى الفيديو قادم ان شاء الله. رانا وجدتو درتو في التفصيل وصورتو لكم، وعاد غادي نمشي للخدمة. يلا صباحكم مبروك، حتى الفيديو قادم ان شاء الله.